أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحب أن ننبه أيها الأحبة ونحن نقرأ الاستعاذة الآن كثيرا ما يرد هذا السؤال: إذا أتت حروف مضمومة متتالية أنضم عند كل حرف مضموم ثم نرجع إلى السكون ثم نعود إلى الضم مرة ثانية؟ بمعنى هل نقول أعوذ، انظروا أعوذ، هل أفعل هذا أعوذ هكذا، أم أستمر بالضم فأقول أعوذ؟ وضح الفرق يا إخوة؟ هل أقول أعوذ فيستمر الضم لأن العين مضمومة، والواو يستمر الضم عندها لأنها تخرج بانضمام الشفتين إلى الأمام، والذال مضمومة، فهل نقول أعوذ هكذا أم أقول أعوذ تمام؟ فيتساءلون هل نرجع شيئا ما عند الذال أم يستمر الضم؟ أقول أيها الأحبة، يعني هذه المسألة تحتاج إلى شيء من التفصيل، لكن أقول مختصرا: الأصل أن الحروف إذا أتت مضمومة بشكل متتال أن يستمر الضم. إذن يا إخوة، الأصل إذا تتالت المضمومات أن يستمر الضم، هذا الأصل، إلا إذا وجد حرف طرفي كالذال مثلا، كالضاء، كالفاء، كالثاء مثلا، عندها نحتاج أن نرجع شيئا. وركزوا يا إخواني، لا أقول أرجع إلى السكون، أقول أرجع شيئا قليلا لتحقيق مخرج الحرف فقط، كما في أعوذ مثلا، أعوذ، انظروا، أقول أعوذ ولا أقول أعوذ. انظروا في المرة الثانية سمعنا فراغا صوتيا، أعوذ، هذا خلل. واضح يا إخوة؟ النقطة دقيقة جدا. إذن لا أرجع إلى وضع السكون، وإنما فقط أرجع لتحقيق مخرج الذال. واضح يا إخواني؟ لو أتينا إلى كلمة مثلا أوتوا، هل يستلزم مني إرجاعا عند التاء مثلا؟ أوتوا، لم يتغير الصوت. لو قلت أوتوا، أوتوا، لم يتغير الصوت، إذن لا حاجة للإرجاع. واضح؟ لكن يوفون بالنذر، يوفوا، أحتاج أن أرجع قليل، يعني أن أرجع قليلا إلى مخرج الفاء، فأضغط بأطراف الثنايا العليا على بطن الشفة ثم مستمرا بالضم، يعني أرجع قليلا إلى مخرج الفاء ثم أضم مباشرة. واضح يا إخواني؟ كلمة مثلا أذكروا، كوروا، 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 كولوا، كولوا، هل هناك من ضرورة للعودة إلى مخرج اللام مثلا؟ لا ضرورة. إذن يا إخواني، الأصل أن الحروف المضمومة إذا أتت متتالية الأصل أن يستمر الضم عندها، إلا إذا كان الحرف أحد هذه الحروف المضمومة طرفيا كما ذكرت، ذالا أو ثاء أو ضاء أو فاء، فأنا محتاج أن أرجع شيئا ما. ركزوا يا إخواني العبارة، لا أرجع إلى وضع السكون، وإنما أرجع شيئا قليلا لتحقيق مخرج الحرف ثم أستمر بالضم، يكون الضم مستمرا بعد ذلك. واضح؟ إذن أعوذ أعوذ، ركزتوا يا إخوة؟ ولا أقول أعوذ، هذا الفاصل الصوتي فيه خلل. أتمنى من كل من يسمعني أن يركز جيدا، وانتبهوا إخواني وأحبابي، إذا أتت الحروف مضمومة يستمر الضم، إلا إذا كان الحرف أحتاج أن أرجع شيئا قليلا إلى مخرج الحرف لتحقيق صوته فلا حرج في ذلك. واضح يا إخواني؟ لذلك الذال هنا، ركزوا الفرق بين الصوتين. لو بقيت ضاما شفتي هكذا، أعوذ، اسمعوا الصوت، ركزوا فيه جيدا، أعوذ، ذو، اسمعوا الذال، تجدونها تخرج بمشقة وفصاحتها ضعيفة. لكن لو قلت أعوذ، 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 انظروا الصوت الثاني الذي أرجع فيه شيئا ما إلى مخرج الذال يكون الصوت فيه أفصح. واضح يا إخواني؟ إذن أرجع شيئا قليلا، وركز وأكرر، لا أرجع إلى وضع السكون فأوجد فاصلا زمنيا بين الحرفين، وهذا خلل، وإنما أرجع لتحقيق مخرج الذال فقط، هكذا.
نعيدها مرة ثانية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لاحظوا وتنبهوا إلى صوت الصفير في السين، نضغط على يعني الصوت حتى يحصل هذا الانحصار للصوت لتحقيق صفة الصفير في السين، فاضغط صوتك حتى يخرج الصوت فيه هذه الصفة متحققة في حرف السين مع بيان رخاوتها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيضا هنا ملاحظة ثانية أريد أن أنبه إليها أيضا في البسملة ولن أعيد تكرارها مرة أخرى، وهي التنبه إلى تخليص الحروف. تأملوا، سمعت من بعضكم ينطق الحاء قريبة من يعني وكأنها مفخمة، فيقول الرح رح. اسمعوا الصوت رح. لماذا تفخم معه صوت الحاء؟ لأنها جاورت الراء المفخمة، فانتقل هذا التفخيم إلى الحاء، والأصل أن تخرج الحاء مرققة كما تدربنا وتعلمنا. إذن الحاء لابد أن تخرج مرققة، را حاء رح. انظروا كيف ينزل الصوت من التفخيم ثم إلى الترقيق، رح را حاء، ولا أقول رح رح فيصير الصوت يسير بذات السوية. ركزوا عليها جيدا. بسم الله رح. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن